صباح النور، صباح الخير عليكم. كنتمنى كلشي يكون مزيان وعلى خير وبخير. اليوم جبت لكم معايا واحد الروتين الصباحي اللي هو مخمرات بحال لي ساندويتش للوليدات الصغار، يعني مخمرات كيجيو بحال الكومير. كديروا فيهم اللي بغيتو بالنسبه لوليداتهم اللي تيقراو وتيتغداو في المدرسه. كما كتشوفوا هنايا راه دايره انايا طحين الفورص. راه غادي تبان لكم العجانه ديجا فيها الطحين، حيت ديجا كنت عجنت فيها قبل وعاودت غنعاود فيها العجينه دابا. ها نتوما كما كتشوفوا راه دايره الفورص، ودايره شويه ديال الطحين الزرع. بحال كتقولوا درت جوج غرارف ديال الفورص وغراف ديال الطحين الزرع، ودرت هنايا الخميره وسنيده خويت عليها شويه ديال الماء صافي. ودابا غادي نبدا نعجن. دابا بحكم بان العجانه الصوت ما غيتسمعش مزيان، انا كما كتشوفوا غادي نعجن العجينه. الملحه غادي نزيدها حتى تجمع لي العجينه، عاد غنزيد مليحه غيتسدلك شويه مزيان ونرجع معكم نوريكم العجينه كيفاش خاصها تكون. ها هي صافي كملت العجينه ديالها. ها هي شتي كيفاش تتجي ما قاصحه ما مرخوفه بزاف. هانتوما كما تشوفوا صافي. دابا غادي نحطها نيت هنايا بلاصتها هاني، غادي نحطها هنا وغادي نخليها تخمر تقريبا شي ربع ساعه بحال هكاك، لان كتعرفوا خبيزات ديال المخامر ما كيبغيوش يخمروا بزاف. غادي نخليها ربع ساعه وغادي نوريكم الدكراس ديالها. راه ساهله، يعني وصفه يعني ما كتعداش يعني بالخميره ديالها بكلشي، واقيلا شي نص ساعه ديال المكانه ولا 40 دقيقه تقريبا. دابا ها العجينه ديالنا خمرات واحد شويه كما تشوفوا. غادي ندير لها بحال هاد الطريقه هادي صافي، وغادي نقسمها لجوج ديال المهم على حساب الكويورات اللي بغيتو وعلى حساب الساندويتشات شحال بغيتو يكون فيهم، يعني واش بغيتو كوميرات كبار اولا صغار. انا كندير وحدين صغيورين لبنتي الصغيره، وكندير وحدين زعما كاين ما بيهمش البنيته الكبيبره. مثلا هذه غنزيد نقص منها شويه بهذه الطريقه هذه. وهاد المخمرات والله لا تيجيو احسن من اللي دايرين حتى في الطياب. بالنسبه لي كتحطوهم في الوصيف المقله الغليظه، تقدري تحطي جوج ثلاثه على حساب الحجم ديال المقله. ماشي بحال هذوك المخمرات اللي دايرين ما تيجيوش، تيشدوا بزاف ديال الوقت وما تيجيوش. المهم انا هادو نهار جربتهم جاوني عمليين اكثر، يعني جاوني احسن من هذوك اللي دايرين. صافي بهذه الطريقه غادي نكمل، غادي نصايبهم بهذه الطريقه هذه هكا مزيان كما تشوفوا يجيو هكا دايرين ومقادين بهذه الطريقه هكا صافي. غادي نكملهم كاملين. انا غادي نوريكم وحده باش ما نطولش لا فيديو بزاف. فمي كنديروهم دايرين بحال هكا تنجي تنديروا لهم بهذه الطريقه هكا، يعني بحال الشكل ديال هكا ديال الكومير. كناخذوا شويه ديال الطحين، انا راه كندير الطحين ديال الزرع، كنقرص بالطحين ديال الزرع تندير لهم بهذه الطريقه بحال هكا صافي. وتنديرهم بهذه الطريقه هكا. بغيتي ديروا الدلاك ديروه، ما بغيتوش ديروا الدلاك ما ديروش، غير بيديكم بحال هكا صافي. وقرصوا بشويه ديال الطحين ديال الزرع. غير نتوما حاولوا ترقوا واحد شويه باش ما تيجيوش فيهم بزاف ديال البضعه. انا غادي نستخدم الدلاك باش نسربي دغيا ما نتعطلش. غنوريكم وحده بالزربه، حاولوا ترقوها واحد شويه. انا غادي نوريكم كيفاش باش منين تجيو ديروهم في الساندويتشات ما كيجيوش هكاك تيجيوش فيهم البضعه بزاف. بهذه الطريقه كما كتشوفوا صافي. وكندير من الجناب ها نتوما بحال هكا راه تيجيو فنين ما تشبعوش منهم صافي. وغادي نكمل الباقي كامل، غنكمل المخمرات ديالي بحال هكا ونرجع معكم في وقيته ملي غادي نطيبهم. هكا انا ساليت، هذه هي الاخرى اللي بقات عندي هنايا. ها همايا كما كتشوفوا ها هما وجدوا عندي هنا 3 و3، عندي 4 لتحت و4 الفوق هي 8، وهذه هي 9 ديال الحبات اللي خرجوا ليا.
دابا هكايا غادي ندير الوصيف، كندير الوصيف يسخن وغادي نبدا نطيب هادو اللي لتحت، يعني غادي نبدا بهادوك لتحت اللي صايبت هما الاولين. العافيه تكون متوسطه، يعني ما مجهده ما مجهده زعما كاين ما ناقصه بزاف. وانتم غتشوفوا الطريقه ديال الطياب. دابا كتشوفوا دابا كنحطوا المخمره ديالنا في الطاوه. هذه حيت عندي طويله غنديرها بوحديتها، وراه يلاه دابا هي قلبتها للجهه الاخرى، يعني كنحطوها ميم با، يعني غير كتحطي تشد راسها شويه كتقلبيها باش ما كديرش دوك الفقاعات وما كتبغيش تنفخ، فغير واحد شويه وكنقلبوها لهاد الجهه كما كتشوفوا، وكنخليوها حتى كطيب عاد كنقلبوها للجهه الاخرى كما كتشوفوا. صافي ملي كنقلبوها للجهه الاخرى هي كتم غدا كلها كتبقى غدا كتنفخ. ها نتوما تشوفوا كنحاولوا ندوروها للعافيه عاوتاني. شتي هانتوما كتبقى غدا كتنفخ غير بشويه. صافي ونحاولوا ما نقيسوهاش، يعني ما نوركوش عليها في هذه المرحله هذه، لان الا ركتي عليها غادي تفش. هانتوما شفتوا ها هي تنفخات كامله. صافي ها هي شفتوا كيفاش تنفخات. دابا غنقلبها للجهه الاخرى وكتزيد تنفخ ملي كتقلبيها للجهه الاخرى. شتي صافي وهكا المخمره ديالنا واجده.